دونك إلا درت هي وتعطيني 1 سنتيمتر في 6.3 في 10 أس 4 نيوتن على 2 في 10 أس 4 نيوتن. غتمشي ليا نيوتن مع نيوتن، شكون يبقى ليا إكس؟ غتبقى ليا القيمة ديالها باش الوحدة بالسنتيمتر. متفقين؟ إذا إكس تساوي نديرو 6.3 10 أس 4 ونختزلها مع 10 أس 4، بقات لي 6.3 مقسومة على 2، دونك هي 3 فاصلة تقريبا 3.1 سنتيمتر. إذا الطول ديال السهم اللي غادي اللي غيكون عندي بالنسبة للقوة المطبقة من طرف الأرض على القمر الاصطناعي، الطول ديال السهم ديالها هو 3.1 سنتيمتر. دونك كنجي للشكل. دونك ها هي لا فورس، قلت انا نمثل اف تي سور اس exercé par la Terre sur le satellite. لو بوين دابليكاسيون هي اس، هاي هي هادي. لا دغوات داكسيون هو هذا المستقيم اللي قلنا، يعني كنجرب ناخذ المركزين بجوج وكنربطهم مع بعضياتهم وكيعطيوني مستقيم. دونك هذاك هو اللي غيكون هو لو سيبور، هو الحامل ديال هذاك السهم. متفقين؟ لو سونس دو اس فيغ تي، اذا غيكون الطول ديالو من هنا غيكون هكا، وشحال فيه بالضبط 3 سنتيمتر. اذا غنرسم 3، يعني غنحدي هنا ونحبس. دونك هنا نديرو بلون مغاير ونسمي هذه اش اف تي سور اس، بالتالي غنكون مثلت القوة المطبقة من طرف الأرض على القمر الاصطناعي. متفقين؟ On passe maintenant à l'exercice numéro 4. متفقين؟ شنو كيقول لي l'exercice numéro 4؟ Donc عندي l'intensité de la force F d'attraction gravitationnelle exercée par le soleil sur Vénus، واحد الكوكب آخر، A F تساوي 5.5 في 10 أس 22 نيوتن. يعني la force exercée par le soleil sur Vénus هي عفوا هنا الشدة F sans flèche، F هي رمزوا ليه هنا ببساطة، يعني بصراحة عطاوه الرمز F. متفقين؟ وقالوا لنا بأن شدة هذه القوة اللي هي 5.5 في 10 أس 22 نيوتن. متفقين؟ دونك هاد F هي لا فالور دونك لا فورس اللي عندي هنايا هي F soleil sur Vénus. La force exercée par le soleil sur Vénus عندها une valeur، يعني عندها شدة اللي هي عاطيني في التمرين هي 5.5 في 10 أس 22 نيوتن. أول سؤال، quelle est la valeur de la force F' exercée par Vénus sur le soleil عكس. دونك لا كانت F ديال لو soleil sur Vénus هي 5.5 في 10 أس 22، دونك شنو هي F' اللي هي l'intensité de la force exercée par Vénus sur le soleil، ورمزوا ليها هما بالرمز هنايا F'. دونك قلنا بأن لي دو كور s'attirent mutuellement، دونك chaque corps exerce sur l'autre une force. لي دو فورس قلنا عندهم ماذا عندهم même droit d'action، deux sens opposés et même intensité. دونك في هذه الحالة لا ريبونس على السؤال الأول هو غتكون عندي F' غتساوي لي بطبيعة الحال F تساوي 5.5 في 10 أس 22 نيوتن. متفقين؟ باسكو F et F' ont la même intensité، عندهم نفس الشدة. متفقين؟ السؤال الثاني، calculer en kilomètres، يعني نحدد لي الوحدة باش غنحسب بها la distance DSV séparant Vénus du soleil، يعني المسافة الرابطة التي تربط بين مركز لو سونتر دو فينوس et لو سونتر دو soleil. متفقين؟ دونك هنا كنطبق العلاقة اللي عندي. دونك عندي هنايا F، دونك بحال اللي عندي هنايا شنو عندي ها لو soleil ها فينوس. متفقين؟ إذا كتربط ما بيناتهم واحد المسافة اللي هي دي اس في، وقلنا كل واحد هنا يطبق قوة على الآخر. دونك هنا
اف اللي سمينا هذا لو سولي وهذا فينوس. دونك هذه اف في سور اس، القوة المطبقة من طرف فينوس على لو سولي، وهذه اف اس سور في، يعني القوة المطبقة من طرف لو سولي على فينوس. متفقين؟ اذا عندهم نفس الشيء. اش باش درنا قبيله اف بريم تساوي اف. دونك هذه هما السولي سور فينوس هي اف. دونك هذه عطاوها الرمز اف، وهذه الاخرى عطاوها الرمز اف بريم. متفقين؟ باش نعرفوا شنو عندي في المعطيات. دونك هنا قال لي حسب لي المسافه اللي كاينه ما بين المركز لو سولي، مركز لو سونتر دو سولي اي لو سونتر دو فينوس. دونك كنعرف انا العلاقه اف تساوي اف بريم تساوي جي في لا ماس دو لا تير، لا ماس دو لا سولي دو سولي باردون. عندي هنايا لي ماس ديال لي دو كور. دونك ماس دو فينوس عطاني ام في، وماس دو سولي عطاني ام اس، غرون ام غرون ام. دونك هي في ام في ام اس divisé par la distance qui sépare les deux centres au quart. متفقين؟ دونك هنا نجبد هاد لا ديستونس. دونك هي المجهول اللي عندي. دونك هادي عندي، هادي عندي، هادي عندي، وهادو راه نفس القيمه ديالهم، اذا نتوما عندي القيمه ديالهم. متفقين؟ اذا دونك غادي ندير نخدم باف ولا في اف بريم بحال بحال. اذا اف دي اس في او كاري هادي في هادي بحال هادي على الا خديتناها اف ناخدها اف. متفقين؟ دونك بحال عندي على واحد. دونك هادي في هادي تساوي هادشي في هادشي. متفقين؟ بحال هكا. دونك اف دي اس في او كاري تساوي واحد في هادشي، تساوي جي في ام في ام اس. اذا كنقلب على المجهول هو دي اس في هو او كاري تساوي جي ام في ام اس على اف، لان هادي غتجي هنا تولي هنا في المقام. اذا دي اس في بما ان هادي او كاري غتولي عندي ماذا؟ الجذر ديال جي ام في ام اس على اف. وبالتالي غادي ندير ماذا؟ غندير تطبيق عددي، وغادي نلقى بطبيعة الحال هذا التطبيق العددي غير هو انتبه تاني للوحدات. دونك غادي نلقى بان دونك دي اس في تساوي الجذر جي اللي هي 6.67 في 10 أس ناقص 11 في ام في حسب المعطيات دونك هي 4.9 في 10 أس 24. دونك في 4.9 في 10 أس 24 في لاماس دي سولي اللي هي 2 في 10 أس 30 ديفيزي بار اف اللي هي 5.5 في 10 أس 52. 5.5 في 10 أس 22. دونك هادي بالنيوتن، هادو بالكيلوغرام، هادي راه ثابته هادي. دونك دي كتكون باش بالمتر. دونك نبدا بالتطبيق العددي غنلقاو بان تي اس في غادي نلقاو تقريبا تي اس في تساوي 1.1 في 10 أس 11، ولكن هادي بالمتر. اذا نقدروا نحولوها بالكيلومتر تكون عندي قيمه يعني عندها احسن نديرها بالكيلومتر. اذا دي اس في تساوي دونك لو ندير بالكيلومتر خصني نقسم على 10 أس 3. دونك الا شديت هادشي وقسمته على 10 أس 3 غتبقى ليا 1.1 في 10 أس 8 كيلومتر. بالتالي غنكون حسبت المسافه التي تربط المركزين بجوج. صافي. دونك نتابع العلاقه ونتابع شنو مطلوب مني والوحدات. دونك بالنسبه لاخر تمرين، دونك التمرين رقم 5. Donc on admet que le poids d'un corps est égal à la force d'attraction gravitationnelle exercée par la Terre sur le corps. Donc qu'est-ce qu'on a ici? Donc on a un satellite artificiel يعني قمر اصطناعي de la Terre ديال الأرض à une masse de 80 كيلوغرام. يعني نقدروا هذه نقدروا هنايا مثلا نعطيوها الرمز ام اس. متفقين؟ كنقصد بها لا ماس دو ساتيليت. دونك اول سؤال quel est le poids du satellite au sol؟ يعني شنو هي شدة الوزن ديال القمر الاصطناعي عندما يوجد على سطح الأرض. يعني في هذه الحالة بحال عندي الأرضية هذه وهنا لو ساتيليت كاين هنا. متفقين؟ اس هذه لو سونتر دو لا تير. دونك هذه لا تير.
متفقين؟ دونك في هذه الحالة إلى ان بوا. دونك بي زيرو سميه بي زيرو علاش؟ لأن الارتفاع ديالو هنايا بحال منعدم، يعني يوجد على سطح الأرض. متفقين؟ كون كانت يوجد على واحد الارتفاع معين غنقدر نسميه هنا بي اش، يعني كنقصد بأنه بعيد على سطح الأرض. أما بما أنه هنا يوجد على سطح الأرض فكندير هنا الرمز بي زيرو، يعني أن يوجد على ارتفاع منعدم، يعني يوجد على سطح الأرض. دونك كاين لو بوا دو ساتيليت او سول. دونك نعرفوا العلاقة بي تساوي ام جي، كتعرفوا نتوما درتوها في ايدي هادي. دونك بي زيرو تساوي ام فوا جي، فوا جي زيرو، يعني شدة الثقالة على سطح الأرض. وعندي هنايا في المعطيات على سيرفاس دو لا تيغ عندي شدة الثقالة لانتونسيتي دو بوزونتور اللي هي جي زيرو تساوي 9.8 نيوتن بار كيلوغرام، و ام بطبيعة الحال هي ام اس، يعني ام ديال لو ساتيليت. إذا تساوي ام ديال لو ساتيليت هي 80 كيلوغرام، و جي زيرو هي 9.8 نيوتن بار كيلوغرام، 9.8 نيوتن بار كيلوغرام. دونك نختار الكيلوغرام مع الكيلوغرام، بقى ليا نيوتن. وغادي نحصل على القيمة هي 784 نيوتن. صافي. السؤال الثاني، دونك كاين لو بوا دو ساتيليت لورسكيل اي ا 18 كيلومتر دالتيتود. يعني في هذه الحالة عندي دابا حالة أخرى، عندي لا تيغ دابا هي هادي، وعندي لو ساتيليت اس يوجد على ارتفاع اش من سطح الأرض، يعني من هنا لهنا، هذا هو الارتفاع. متفقين؟ ومن هنا لهنا بطبيعة الحال كتعرفوا هو الشعاع ديال الأرض ار تي، زعما هادي هي لا تيغ. إذا نطبق نفس العلاقة، دونك بي à l'altitude h تيكال ماذا؟ لا ماس دو ساتيليت اللي هي سميناها ام اس في جي اش. كنعرفوا بأن لانتونسيتي دو بوزونتور شونج افيك لالتيتود، يعني تتغير القيمة ديالها مع الارتفاع. متفقين؟ والعلاقة الأخرى اللي كنعرف كذلك بأن جي اش تساوي جي زيرو ار تي او كاري ديفيزي باغ ار تي او كاري بلس اش، باردون ار بلس اش او كاري. دونك هنا باردون ار تي بلس اش او كاري. متفقين؟ اذا نعوض جي اش التعبير ديالها بالتعبير ديالها، اذا غيولي عندي ماذا؟ بي اش تساوي ام اس في جي زيرو ار تي ديفيزي باغ ار تي بلس اش او كاري، هادي او كاري. يكفي انني ندير التطبيق العادي، يكفي انني دابا ندير التطبيق العادي. دونك هاد العلاقه اللي كتربط جي اش مع جي زيرو هي هادي. دونك جي اش تساوي جي زيرو في الشعاع ديال الارض او كاري على الشعاع ديال الارض زائد داك الارتفاع اس 2. متفقين؟ دونك جي اش هي شده الثقاله على ارتفاع اش، يعني ملي غيكون عندي لو ساتيليت في هذا المكان هذا، و جي زيرو هي شده الثقاله ملي غيكون عندي لو ساتيليت على سطح الارض. متفقين؟ دونك دابا ندير التطبيق العددي. دونك بي اش ام اس لا ماس دو ساتيليت اللي هي 80 كيلوغرام، دونك هي 80 في جي زيرو اللي هي 9.81، ار تي اللي هو 6400 كيلومتر، 6400 ولكن عندي بالكيلومتر، يعني خصني نحولها لماذا؟ نحولها للمتر. متفقين؟ يعني غنضرب فاش في 10 أس 3 او كاري ديفيزي باغ ار تي بلس اش، دونك هي 6400 زائد اش اللي هو باردون. دونك هنا ار تي بلس اش اللي هو 18 كيلومتر زائد 18، وكاين هادشي كيلومتر خصني نضربو في 10 أس 3 باش يولي بالمتر، و تو او كاري. دونك غادي نلقى كقيمة التطبيق العددي. دونك بي اش تساوي 779.6 نيوتن. دونك هذا كل ما يخص هاد التمارين هادو. دونك